السلام عليكم اخواتي، جيت نشارك معكم الباك ديال مسك الطهارة المكون من 12 قطعه، وكل قطعه علاش كتحتوي. اول قطعه اللي هي هذه كنرشوها على المجالس، الفراش، الستاير، كتخلي واحد الريحة زوينة في الاركنه ديال البيت، ريحه ديال مسك الطهارة، ريحه النقا. عندنا مخمريه جامدة كندهنوها للشعر ديالنا فاش كيكون يلاه فازك، باش كيمتص ديك الريحة ديال مسك الطهارة وكتخلي واحد الريحة اللي زوينة. هذا العطر ديال مسك الطهارة كنرشوه على الجسم ديالنا. هذا كذلك عطر ديال مسك الطهارة كنرشوه على الجسم ديالنا. عندنا دهن مسك الرمان للجسم، هذا كندهنوه على الجسم ديالنا فاش كنكونوا يلاه مستحمين. وكاين عاوتاني بنكهه ديال مسك الطهارة، وهذا معطر جسم الرمان للجسم حتى هو عنده نفس الاستعمال ديال هذا. وهنايا دهن مسك الطهارة للجسم عنده نفس الاستعمال ديال هذا. وهنايا عندي هاد المسك هذا، عندي 4 ديال الامساك، عندي هنايا ديال مسك الطهارة، عندي ديال التوت وديال الرمان واللي حدا ابراج العود. هادو كنستعملوهم اخوات المناطق الحساسة تحت الابطين مور الودن، وكتدوم الريحة ديالهم لمدة 3 ايام او اكثر. وعندي هنايا ديال الصابونات ديال مسك الطهارة اللي كنستعملو للجسم ديالنا، كتخلي الريحة. وكان هذا هو الباك ديال مسك الطهارة، نتمنى انه كان نال الاعجاب ديالكم وبصحه وراحة. بالنسبة للاخوات اللي خداوه فدابا فيه promotion 180 درهم. اللي خصها حتى شي حاجة نخلي لها النمرة تحت اسفل الفيديو. والسلام عليكم.